لهم. ليه بقى؟ انت معاكي حاجه زايله همها تماما، يعني انت زايله همه يعني البط ده زايله همه تماما. تقلل الاضاءه، مامتهم بتبقى مجهده مكان الرقد والبتاع، بتاكل عليه او وبتاكل وبتستقبليها على يعني ادويه الاستقبال، بتاكل وتشرب معاهم من الادويه والفيتامينات، بتعوضي جسمها وبتحافظي على الانتاج. لا بقى بصي، لا بقى تدفيه ولا تنعي همهم تماما، انت بتحطي اكل وميه بس، ولا تقعدي تعلمي انهم ياكلوا ويشربوا او تخافي عليهم من اي حاجه لو بتربي على السطح او تحت. بصي محافظه كامله يعني انت، وكمان يعني اكلها معاهم انت بتاكلي عليه 21% سمسم، فطبعا 21 فيتامين، الفيتامين بتاعها عالي جدا، او البروتين